الحي اللي هو الباب التاني. نقول في الاول الباب مشي ازاي علشان نعرف نتخيل ايه اللي احنا هنشوفه ونعدي عليه بسرعه. اول حاجه بدا المنهج ان الباب ده بيقول لك ايه بقى؟ الكائنات. في كائنات بتتكون من خليه واحده وفي كائنات بتتكون من عديد من الخلايا. بعد ما بيعمل الحوار ده بيروح منتقل للنقطه اللي وراها ويقول لك بص الخلايا دي اشكالها كتير وحوادثها كتير. في خليه حجمها صغير، في خليه حجمها كبير. بيعدي الجزء ده ويروح ناطط على نقطه ما ينفعش نتكلم عن حاجه اسمها خليه من غير ما نتكلم على مين؟ على اكتشف الخليه. بعد كده راح ناطط وقال لك مش هينفع اتكلم على اكتشف الخليه من غير ما اشوف هو اكتشف الخليه دي بايه؟ فاتكلم على الميكروسكوب، حاجه اسمه ميكروسكوب ضوئي وميكروسكوب الكتروني. بعد ما خلص الجزء ده من الباب والجزء الاولاني كان اسمه النظريه الخلويه، راح انتقل لحاجه ثانيه. انت عمال تقول لي من اول المنهج خليه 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 خليه، فاسمعك على شويه تيجي تقعد قدامي. كل حاجه خليه خليه خليه، طب ما تيجي نفتح الخليه دي ونشوف الخليه دي جواها ايه؟ فيها كذا وفيها كذا وفيها كذا. طب انا هبدا بايه؟ انا هبدا بالجزء الصعب. ايه هو الجزء الصعب؟ اللي هي الخليه جواها ايه؟ بتتكون من ايه؟ وده حصه المراجعه بتاعتنا النهارده، والمره الجايه هنتكلم على الجزء الاولاني النظريه الخلويه كلها. انا بتكلم برتم سريع بس عشان اتاخرنا، يلا نبدا دلوقتي ونتكلم برتم هادي شويه. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم عارفين ان الخليه دي بتتكون من حاجه اسمها حيطه، اطار، ايا يكن الاطار ده ايه. احنا قاعدين في شقه، الشقه احنا متحوطين بحيطه، صح؟ طب احنا متحوطين بحيطه او ممكن نتحوط بستاره، تمام؟ اسمه اطار. ايا يكن ايه هو هنتكلم عليه دلوقتي. طب الخليه دي جواها ايه؟ جواها حاجه مدوره كده بيقولوا عليها دوائر. حلو. وفي شويه حاجه كده، حاجه شبه الجيلي كده، سائل اللبناني شبه الجيلي بالظبط، اسمه السيتوبلازم. الدرس بدأ ويقول لك احنا عرفنا من الدرس اللي فات ان الخليه دي بتقوم بوظائف حيويه. ايه هي الوظائف؟ الخليه دي بتساعد على 7 عمليات: التغذيه والتنفس والاخراج والتكاثر والاحساس وما الى ذلك. طب الخليه بتعمل التغذيه، طب اي جزء جوه الخليه هو اللي عمل التغذيه؟ ده الخليه دي بتطلع طاقه، طب اي جزء في الخليه هو اللي بيطلع ايه؟ بيطلع الطاقه. تعالى نتكلم واحده واحده. انا هبدا بالاطار ده، الحاجه اللي بتحوط الخليه هنتكلم عليها، وهنتكلم على النواه. ونسيب السيتوبلازم امتى؟ المره الجايه ان شاء الله. مش دي مراجعة؟ يعني حضرتك هتشرح من أول النظريات لحد الانتهاء. انا ما عنديش مشكله، لو انتوا ما عندكوش مشكله تقعدوا اكتر من كده انا قاعد معاكم. تمام؟ والله العظيم المسؤول لله. هنتكلم اول حاجه على ايه؟ على الاطار. اول حاجه الخليه دي متحوطه بايه؟ مفيش اشاره ثانيه اول حاجه هنتكلم عليها حاجه اسمها الغشاء الخلوي، وحاجه ثانيه اسمها الجدار الخلوي. نبدا باول حاجه الجدار الخلوي. الجدار ده يعني ايه جدار؟ احنا قاعدين في شقه، الشقه دي ليها جدران، يعني ليها حيطه. الجدار الخلوي ده اول مكون من مكونات الخليه. طب في حاجه اسمها جدار خلوي، ده اللي اقصد بيه الحيطه بتاعت الشقه. في حاجه ثانيه اسمها لسه بتبقى ومساحه، حاجه اسمها الغشاء الخلوي. الغشاء الخلوي ده حاجه بالظبط شبه الحيطه دي، جدار خلوي. اما الغشاء ده حاجه شبه الستاره، هي ستاره بتحيط بينا. لو احنا خليه جوه الخليه من جوه، الستاره دي حاجه بتحيط بينا، بس ينفع اقول على الستاره دي جدار حيطه؟ لا، بس الحيطه حيطه والستاره الجدار جدار والغشاء. اول حاجه هتكلم عليها هتكلم على الحيطه بتاعت الخليه وهو الجدار الخلوي. عايز اقول لكم حاجه من قبل ما ابدا واقول لكم ايه الجدار الخلوي وبيتكون من ايه الكلام ده كله. الجدار الخلوي هو موجود فيه، وده اهم نقطه هنا واعملوا جنبها نجمه، في الخلايا النباتيه فقط. سيبيها موجود في الخلايا النباتيه فقط، ولا يوجد في الخليه. هل ده منطقي ولا مش منطقي؟ او من رحمه ربنا ده حاجه كويسه ولا مش حاجه كويسه؟ لا، حاجه كويسه طبعا. ليه؟ احنا جسمنا والخلايا بتاع جسمنا
هيدافع عني وهيحمي خلاياي من جوه. اما النبات الغلبان اللي واقف في الصحراء لوحده، ان جه شويه رياح ولا جه شويه رمله يعملوا فيهم ايه؟ هيقتلهم. فلازم النبات فعلا يبقى هو اكتر حد مستحق الايه؟ الحيطه او الجدار اللي بيحيط بيه. يبقى اول حاجه الجدار الخلوي موجود في الخلايا النباتيه فقط ولا يوجد. طب تاني حاجه، هو الجدار ده بيتكون من ايه؟ اكيد من قبل ما اقول اي حاجه، بيتكون من حاجه صلبه ولا حاجه سائله ولا حاجه غازيه؟ دي حيطه. ده لما هتيجي الرياح علشان تقطم النبات ده في حيطه. الرياح هتيجي مش هيهز النبات في حاجه، النبات مش هيتقتل. يبقى ده بيتكون من حاجه اسمها السليلوز. حاجه مكتوبه عندكم في الكتاب الياف سليلوزيه. يعني ايه السليلوز؟ عرفتوا في اول حاجه في شابتر او في باب الكربوهيدرات ان في حاجه اسمها سكر احادي، في حاجه اسمها سكر اللي هو بسيط والاحادي والليله دي كلها، وفي حاجه اسمها سكر معقد. السليلوز ده سكر معقد، ولما اقول لك سكر معقد تقول لي ايه ده؟ يعني الكربوهيدرات ده جزيء كبير له وزن جزيئي عالي، طعمه مش مسكر قوي. تمام؟ اسمه السليلوز. حد عنده مشكله لو قلت لكم الجدار الخلوي ده بيتكون من ايه؟ هتقولوا لي من؟ طب تعالى للوظيفه. بس هو في الطحالب انا ركزت على الخلايا النباتيه فقط، ودايما لما اقول كلمه خلايا نباتيه اكتبوا جنبها الطحالب والفطريات وبعض انواع البكتيريا. ده اللي موجود عندك في الكتاب. انا ليه ركزت على الجزء ده قوي؟ لان انت كده لما تفتح الكتاب تلاقيه، بس انا عايز عينك تظبط او عينك تتارجت كلمه معينه. لما اقول لي جدار خلوي تقولي لي موجود فين ومش موجود فين؟ في نبات ومش موجود في حيوان. الكلام ده كله شيء فظيع، بس انا جاي اقول لك الجمله دي واركز لك عليها مليون في الميه. لان طبعا اللي عرف الابواب اللي فاتت جينا نبدل وعملنا مقصات. هنا موجود في النبات بس مش في الحيوان. هاجي بعد كده اقول لك في الحيوان بس مش في النبات. تمام؟ عرفتوا الموضوع ده؟ طب ايه هي الوظيفه؟ الجدار ده بيعمل ايه؟ حيطه بتعمل ايه؟ هتحمي. تمام؟ هتحمي الخليه. هتدعم الخليه. لو جه اي حاجه عايزه تاذي الخليه تقف لها حيطه، يبقى حمايه وتدعيم الخليه. هتلاقي مكتوب جنبها ايه؟ ويكسبها شكل محدد. يعني ايه شكل محدد؟ احنا الشقه دي الاوض بتاعتها او الحيطان بتاعتها مربعه، فالخليه بقت